في صفة رهيبة في النرجسي للأسف ما خدتش حقها في الكلام عنها أو ما حدش اهتم بيها قوي في حديثه يعني عن النرجسي، وهي إن النرجسي ممثل محترف جدا. مهارته في التمثيل رهيبة لدرجة يعني لا تتخيلها، وبيقدر يخدع كل اللي حواليه. النرجسي من أكتر الناس ثقة وشجاعة على الكوكب كله، ولكن هل ده فعلا حقيقي؟ وإيه هي أكبر مخاوف النرجسي؟ الحقيقة يا جماعة إن النرجسي ده جواه ضعف رهيب جدا، ولكن متداري بقناع من الغرور الرهيب. والنرجسي كمان ما بيتولدش بالطريقة دي أو بالشكل ده، لأن النرجسية بتتطور من الطفولة، وده الوقت اللي بيتم فيه إهمال أي تربية سليمة أو تنمية لشخصية الطفل بطريقة طبيعية. النرجسي مفيش جواه شعور الأمان ناحية اللي حواليه أو ناحية نفسه. بيفضل طول حياته يبني صورة مزيفة لحقيقته الأصلية، وبيعمل الصورة دي بشكل احترافي، وده بيكون علشان يقدر يتعايش مع الفراغ اللي جواه وحقيقته الضعيفة جدا. وسواء كنت على علاقة بنرجسي أو عندك صديق أو أحد أفراد الأسرة أو مديرك في العمل أو زميل نرجسي، فلازم تكون عارف إن التواصل مع شخص عنده صفات بالشكل ده بيكون مؤلم ومستنزف ليك جدا. أكيد أنت جربت في علاقتك مع النرجسي ده إن عنده قدرة رهيبة جدا على إنه يجردك من احترامك لنفسك، ويخلّيك تحس بإنّك ما تستاهلش أي حاجة. في الوقت اللي بتقدر تفهم النرجسي بجد وتعرف طبيعته، تقدر تستعيد نَفْسك وقوتك، وكمان تقدر تخلّيه يهرب منّك خالص ويتجنّب حتى إنه يقرّب منّك. ولكن إيه اللي بيخاف منّه النرجسي؟ والأهم من كده، إزاي تخلّي النرجسي يخاف منّك؟ الحلقة دي يا جماعة أنا هاقول لك على أكتر من 12 حاجة بتخوّف النرجسي جدًا. أول حاجة بتخوّف النرجسي إنه يترفض. إيه الحاجة اللي بتسبب للنرجسي ذعر، وإيه اللي بيخلّيه يحس بالإحباط والتحطُّم والرفض؟ الرفض ده هو الإجابة الأولى. النرجسي بيحتقر جدًا الرفض وبيهز كيانه جدًا وبيحسّسه بفشله، وبيحس دايمًا إنه مش محبوب أو في حالة من التدني والاحتقار. أي شكل من أشكال الرفض سواء كان شخصي أو مهني أو اجتماعي بيوديه لطريق مسدود ومظلم جدًا بالنسبة له، بيخلّيه يتحوّل لعدواني بشكل بشع. النرجسي طول حياته بيحب يلعب دور إنه رافض لأي حاجة حواليه، ولما بيحس إن سيطرته بدأت تقل أو ضعفت بيعمل كل اللي في مجهوده وقدرته علشان يستعيد السيطرة دي تاني. كمان النرجسي عمره ما هيقول حاجة بتوصف إحساسه بالرفض بسبب أي كلمة قلتها له أو تصرف عملته معاه، وبدلا من ده هيبدأ يمارس كل اللي يعرفه من أساليب الانتقام والتهديد. والأكتر من كده إنه هيلجأ لإنه يذلك بشكل علني كمان، كشكل من أشكال الانتقام منك. الحاجة التانية اللي بيخاف منها النرجسي إنه بيخاف من الذل والإحراج بسبب طبيعة النرجسي الفخمة قوي أو المغرورة قوي. فهو مش بيقدر يفكر بشكل منطقي أو طبيعي. توقعاته دايما بتكون غير واقعية بشكل كبير، والإهانات دي بتهدده جدا وبتخوفه بشكل بشع. علشان النرجسي يحمي نفسه من المشاعر دي هيبدأ يحط نفسه في موقف المسيطر والمهيمن من خلال إنه يذل ويحرج الأشخاص اللي حواليه. النرجسي خدع نفسه بإنه شخص كامل وإنه مش ممكن يعمل حاجة غلط، وأقل تلميح بالفشل بيمس الكمال اللي النرجسي خدع نفسه وخدع غيره بيه. فشله الداخلي ده بيقدر يتعامل معاه لأن النرجسي بيكذب على نفسه كتير قوي وكمان مؤمن بالأكاذيب دي. ولكن لما النرجسي بيحاول يرسم صورة مثالية عن نفسه وما يقدرش يخفي الحقيقة، بيحس النرجسي إنه إحساسه بنفسه اتدمر تماما. من الطبيعي جدا إنك تكره الفشل، ولكن الفشل نفسه ده وسيلة لإنك تنجح لما تكون قادر إنك تتعلم من أخطائك دي. علشان تحول الفشل ده لشيء إيجابي لازم الإنسان يقيم نفسه، ودي حاجة النرجسيين ما بيقدروش يعملوها إلا لو وصل لمرحلة معينة في حياته بيكون فعلا على استعداد لتغيير نفسه للأفضل. الحاجة اللي بعد كده أو الحاجة الرابعة اللي النرجسي بيخاف منها هي المواجهة. الناس الطبيعية عاطفيا بيكونوا عارفين نفسهم كويس وبيفتخروا دايما بنفسهم وبالوضع اللي هم بيكونوا عليه، وبيفتخروا بأنهم يكشفوا عن حقيقة شخصيتهم للآخرين. وده في معظم الحالات بيكون دايما مستمرين في انهم يحسنوا من نفسهم واللي بيحصل عن طريق التفكير في نفسهم، ودايما يسألوا ويحاسبوا نفسهم على تصرفاتهم. دي الناس الطبيعية. الناس الطبيعية عاطفيا بيكون عندهم نوع من الحميمية والارتباط بالأصدقاء والعيلة والناس اللي بيحبوهم، وجزء من العلاقة الحميمية دي فيها نوع من الحرية انهم يعبروا عن شخصيتهم الأصلية. على الجانب التاني النرجسي بيخاف جدا من المواجهة، وعلشان كده بيتجنب تقييم نفسه
وبيحس دايما إن العلاقة الحميمية القوية بينه وبين الآخرين دي بتمثل له تهديد. ومن المضحك جدا إن الصورة المعروفة عن النرجسي هي صورة الشخص اللي بيعجب بنفسه في المراية، والحقيقة يا جماعة إن هو بيهرب دايما من صورته الحقيقية. النرجسي غريب عن نفسه، النرجسي بيحاول دايما تجنب نقاط ضعفه من خلال إنه يحيط نفسه بأوهام من التفوق وتفضيل نفسه. الشيء الوحيد اللي النرجسي بيقدر يعمله إنه يقنع الآخرين بإحساسه المزيف بنفسه وبقيمته. وبسبب خوف النرجسي الشديد من وعدم إحساسه بالأمان، فهو بيعتمد جدا على إن إزاي الناس بتبص له وشايفينه، إزاي النرجسي محتاج للمدح والإعجاب باستمرار، وإلا هيلاقي صعوبة كبيرة جدا في الحياة. علشان كده النرجسي بقى خبير جدا في إقناع كل اللي حواليه بإنهم يصدقوا ويدعموا الشخصية المزيفة دي. أما الحاجة اللي بعد كده إن النرجسي بيكره إنه يعبر عن امتنانه وشكره لحد. موضوع إنك تبقى ممتن لحد أو بتشكره بتكون محتاجة إن يكون في تواصل بينك وبين مشاعرك، وتكون مدرك إنك فعلا ممتن لحاجة معينة. وسواء كنت بتتعامل مع شخص نرجسي، فبتلاقي إن الامتنان والشكر ده بيخليه يحس إنه مديون للحاجة اللي بيشكر عليها دي. بالإضافة لكده، حالة الإحساس بالاستحقاق اللي بتكون عند النرجسي بتخليه يعتقد إنه يستحق معاملة خاصة واهتمام بشكل مختلف، ولازم اللي بيتعامل معاه يقدر تفوقه ده مش العكس. بالنسبة للشخص العادي لما حد بيعمل له خدمة معينة، أكيد بيكون مقدر الخدمة دي وبيشكره عليها. ولكن عدم الشكر وعدم الامتنان لحد بالنسبة للنرجسي بيكون جزء لا يتجزأ من شخصية النرجسي. النرجسي ما بيقدرش يعيش من غير الإمدادات، والإمداد ده بالنسبة للنرجسي بيكون زي المخدرات بالظبط بالنسبة للمدمن. لو اتحرم من الحاجة دي بيكون رد فعله سيء جدا. إذا كنت عايز تسيب للنرجسي إحباط رهيب، واسحب منه إعجابك بيه، ولما بتعمل معاه كده بيقوم النرجسي بالعودة مرة تانية للإغراق العاطفي والاهتمام بيك على أمل إنه يستعيدك أو يستعيد اهتمامك بيه. الحاجة اللي بعد كده بيخاف منها النرجسي جدا وهي الموت. الشخص العادي يا جماعة بيخاف من الموت لأنه مش عارف نهاية حياته هتكون إزاي، أو إنه بيخاف من الألم أو عذاب الموت. والحقيقة إن معظم الناس ما بيتمنوش الموت، والموضوع ده بالتأكيد بيكون محزن جدا. أما من الناحية التانية بالنسبة للنرجسي، فهو بيخاف من الموت لأنه بيفكروا دايما إنه مش محصن أو قوي، وإن إحساسه العالي بالغرور أو تقديره لذاته كان مجرد وهم. ولما النرجسي بيموت بيموت معاه كل حاجة عاشها، وده معناه إن كل جهوده في الحياة كانت من غير فايدة. إذا كنت عايز النرجسي يعاني بجد، حاول تفكره إنه مش هيعيش العمر كله وإن له نهاية. الحاجة اللي بعد كده إن النرجسي بيخاف يحس بالندم. الندم يا جماعة عبارة عن شعور وإحساس، والنرجسي بيخاف جدا من مشاعره. علاوة على ده، النرجسي بيكره إنه يعترف بإنه أخطأ بأي شكل من الأشكال، والشعور بالندم معناه إنه مجبر يعترف بإنه عمل تصرف غلط. معظم الناس بتلاقي صعوبة في الاعتذار حتى لما بيكونوا عارفين إنهم غلطانين. ورغم كده، النرجسي عنده التزام كبير بأهمية نفسه وطبيعته المثالية، واللي بتخليه يحس إنه ما بيغلطش أو ما بيرتكبش أي أخطاء. حتى لما بيتقدم دليل ملموس للنرجسي على أخطائه، هيلاقي طريقة لأنه يتلاعب بالموقف علشان ما يكونش في موقف ضعيف. أما الحاجة اللي بعد كده واللي النرجسي بيخاف منها جدا، إنه يتعرض للإهانة. محدش يا جماعة بيحب الإهانة، ورغم كده الشخص العادي من الممكن إنه يتقبل النقد السلبي لأنه حاسس إنه إنسان طبيعي، ومن الطبيعي إنه يغلط أو يحصل منه أخطاء، وبيكمل حياته عادي مع النقد اللي زي ده. خصوصا إن الشخص العادي ده عنده مقدار من الثقة بالنفس، واللي بتديله القدرة على مقاومة محاولة أي شخص للتشكيك في الثقة دي. لكن الوضع ده ما بيكونش مع شخص نرجسي، لأنه من جواه حاسس بخوف رهيب جدا. ولما بتكون لما تكون هتقول لنرجسي حاجة مش ماشية مع الأوهام اللي مقتنع بيها، فده بيكون مؤلم جدا له. لما النرجسي بيحس إنه تعرض للإهانة بيفضل يعاني من الموقف ده، وبيفضل معلق في ذاكرته لأيام، وما بيقدرش يتغلب على الإحساس بالإهانة ده، وبيبدأ يدور على طريقة للانتقام من الشخص اللي أهانه ده. أما الحاجة اللي بعد كده إن النرجسي بيخاف يتحمل المسؤولية. الصفة المشتركة بين النرجسيين هي عدم قدرتهم على تحمل مسؤولية تصرفاتهم وأفعالهم، ولازم النرجسي يكون ضامن إن في حد تاني هيتحمل اللوم على أي خطأ يحصل منه، لأنه بارع جدا في إنه يغير الحقيقة ويتعامل مع اللي حواليه على إنهم مجانين وهو الوحيد العاقل. لما بتتهم نرجسي بأي شيء
بيغضب بشكل كبير جدا، ورد فعله الطبيعي انه يبدا يهاجم ضحيته. وده من الاساليب اللي بيلجأ ليها علشان يخوف الضحيه ويجبرها على الخضوع له. في كل الاحوال مستحيل انك تلاقي شخص نرجسي من الممكن انه يتحمل المسؤوليه، ورغم كده لما بترفض انه يحملك مسؤوليه خطأه بيتضايق وبيغضب جدا. لما النرجسي بيتمسك او اسف بيتمسك متلبس باخطائه او افعاله، هيجادلك بشده وهيحاول يقنعك ان اللي انت شايفه ده كذب ومش حقيقه. لما تكون عايز تخلي النرجسي يخاف منك، حاسبه على افعاله وما تعدلوش اي خطأ. اما الحاجه اللي بعد كده ان النرجسي بيخاف يفقد السيطره. النرجسي بيحب دايما يكون مسيطر وفي جواه دافع غريب لكل اللي بيقوله او بيعمله. لو اساء لك النرجسي وما تفاعلتش معاه او كان ليك اي رد فعل، الوضع ده بيرعبه جدا. تعتبر من اهم الطرق الفعاله جدا في نزع سلاح النرجسي هي عدم الرد بدلا من الرد. النرجسي بيخلي ضحيته في حاله استعداد دايما، يعني ما بتكونش متوقعه ايه اللي ممكن النرجسي يعمله بين لحظه والتانيه. النرجسي عايزك تبقى لعبة في ايده، لو قالك اي حاجة وما ردتش عليه بالطريقة اللي ترضيه هيصاب بالذعر بشكل لن تتخيله. الحاجة اللي بعد كده ان النرجسي بيخاف انه ما يكونش مركز الاهتمام. تعرف ايه اللي بيسبب ذعر النرجسي بجد؟ انك تدي انتباهك الكامل لحد تاني غيره، وده من اكتر الحاجات اللي النرجسي بيكرهها جدا. لازم النرجسي يكون مركز الاهتمام في كل الاوقات، ولو ما كانش كده شعوره بتقدير نفسه المزيف ده بيتحطم تماما. أي مناقشة في مكان عام النرجسي ما يكونش فيها محور الحديث هتكون سبب في تدميره وصدمته بشكل رهيب جدا. حاول تقول مثلا حاجات زي مثلا إيه الجمال ده، أو رائع جدا، أو أنت عملت حاجة كويسة، أو أنت مثلا المفروض ولادك أو باباك يبقوا فخورين بيك. النرجسي هيتدمر جدا لو المحادثة دي أو الكلام ده هو مش محورها. يبقى ازاي تقدر تخوف النرجسي؟ مهم جدا انك تكون عارف ان لما تخلي النرجسي يخاف منك مش معناه انك تقلل من قيمته او تحاول تبقى ند له، ولكن الموضوع مرتبط بانك تسحب منه السلطة. في كتير من الاحوال النرجسي ده بيكون صديق او فرد من افراد الاسرة او زميل في العمل، والبعد عنه ما بيكونش سهل. ومع كل ده تقدر تخليه يسيبك ويبعد هو عنك لو قدرت تشوف ايه اللي بيخوفه وتعمله. وبالطريقة دي تقدر تخلي في مسافة بينك وبين النرجسي من غير ما تكون مضطر للتعامل مع الإساءات اللي بتنتج من العلاقة بشخص نرجسي.